بغيت نستاشر معاك، نقول لك واحد غير بلاتي غنتحت هنا. دابا خالتي، بغيت نعاود لك واحد القصة ديالي. مرحبا. مهم مختصره واحد شويه. انا تزوجت في 2018. ما بين الخطابة والعرس بلاتي. دازت. عافاك خالتي، مشيتي للمغرب وانت تولي ظريفه، والله انت تدري ديما ظريفه. انا غير دابا انا شي وحده ملي كطلع كتقول لك مرتو شارفه طيرت ليها الراجل، تما فين كنتعصب. انا ظريفه، والله تا ظريفه، غير الطبع ديالي شوية ما كنديرهاش بالعاني. انا فاش تلاقيني مباشرة سولي الناس اللي تلاقاوني اليوم في خبازات وفي قنيطره، والله بنتي لا ظريفة وربي شاهد عليا. كملي يا بنتي. الخطابة والعرس داز عليها بحال قولي 6 شهور، 7 شهور، 8 شهور. بين هذيك الفترة كنت كنهضر مع راجلي، كنسولو زعما ماشي انا، ما انا تزوجت ماشي على ماديات، ما عمري تزوجت ولا كان عندي في بالي زعما على الماديات باش نتزوج على الماديات. غير بقيت كنسولو مثلا، كان انا بحكم كنت انا في اسبانيا وهو كان في واحد البلاد اخرى، كان في بلجيكا، باش نشرح نيشان. كنت انا دابا في اسبانيا وكنت كنهضر معاه، مثلا كنقول له واش زعما خدام بوراقيك normal ولا انت زعما فين كنتي واش عايشه؟ عندك انت فين كنتي جنسية؟ عايشه؟ انت فين كنتي عايشه؟ في اسبانيا. وهو؟ قلت لك دابا، قلت لك في اسبانيا. وهو؟ وهو كان في بلجيكا، هو كان déjà ساكن في اسبانيا ورجع لبلجيكا، قال لك ما كايناش الخدمه، بحكم الخدمة وداك الشيء صافي بدل بلجيكا. اش من اسئلة كنتي كديري له؟ كندير له الاسئلة ديال مثلا واش خدام normal، زعما واش بوراقيك زعما عادي في بلجيكا، بحكم قلتي لي ما عندكش الجنسية اسبانيا وما عندكش الجنسيه، يعني انا كنعرف بلجيكا الا ما غتخدمكش زعما بشي اوراق اخرين من غير الجنسيه، تكون عندك جنسية ديال شي pays اخر. ولكن كنت تيش كنهضر معاه. ولكن تيشدك لهاد الماصل كاملين. هاد الاسئلة ما ديريهاش له واخا تكوني غطلعيه التجمع من المغرب. لا لا، انا غير كان زعما كنقولوا زعما واش حيت بحكم هو كان كيقول لي شي حوايج، زعما كنقولوا ملي غنجي زعما نسكن تما، كيقول لي راه غير غنديروا العرس غتجي هنايا لبلجيكا. بحكم كيقول لي هكا، كنقول له زعما واش normal عندك، زعما normal غتكري الدار وهداك الشيء، كيقول لي يه راه غنكريها. ولكن مادام هو زعما كيقول لك غنتزوج بك نديك لبلجيكا، الا هو قاد بك. لا خالتي، على داكشي كنقول لك دابا انا جاية لك الطريق الهضره. صافي كلشي هذوك الاسئلة اللي كنت كندير له مثلا في الاخر كيجاوبني بحكم ان كلشي هو هذا، كلشي مزيان، كلشي عنده، كلشي في دقيقة غيديرها، فهمتي؟ صافي مني درت العرس، جيت هنايا خالتي، غير تحطيت هنايا، تحطيت في واحد المواقف يا خالتي ما طلبيهم العدوك، ما طلبيهم انا نسد غير الشرجم عافاك، اول مرة كندير live انا ما عرفتش كيغوتوا الدراري. واخا خالتي. كملي يا بنتي، كنسمع، كنسد على الشرجم. واخا صافي، تحطيت جيت هنايا، جيت لبلجيكا، تحطيت في واحد المواقف زعما الصراحة ما كانش عليا اصلا نشوفهم، حيت زعما ماشي جيت. مني جيت خالتي قال لي راه انا ما غاديش نقدر نكري الدار. قال لي بلاتي، الله راه يرحم لك غاديش الوالدين، نجاوب وحده مسكينه فاتحه: واش انت طبيبه في علم النفس؟ ما تغلطيش الناس. لا، انا غير امية وقاعدة في هاد ال live وكيتسطاو عليا الناس ديولي. عندك المشكل؟ يلا انا سولتك دابا واش عندك المشكل؟ انا اكبر مكلخه وما واعية ما قارية وامية وكيتسطاو عليا هاد الناس اللي كتشوفي هاد عشراكه. عندك المشكل انت فاتحه؟ واش عندك المشكل؟ بانوا لك انا عندي الهبل ولا الحماق هنا؟ بانوا لي بانوا عندي ناس عاديين عندهم مشاكل اللي كنعيشوها حنا chaque jour. محساده خالتي، وراه باينة محساده، حتى انا عطيت لوالديها. كملي نجلاء. خالتي، بحكم انني زعما قلت له هذاك الشيء، مني جيت هنايا صافي الشهر الاول صافي بداو كيبانوا لي هذاك الشيء كاع اللي كان كيقول لي هو هذاك، راه حتى حاجة ماشي هي هذيك. قال لي راه ما نقدرش نكري الدار، قال لي حيت انا ما عنديش الوراق، خدام غير noir. ولكن انت ملي رحتي عنده، بلاتي عافاك، ملي رحتي عنده فين سكنتي؟ وعلى داكشي كنقول لك راه جيت direct. انا قال لي راه قال لي غير تجي غير يومين هنايا في دار اختي. في دار اختي غير يومين 3 ايام، راه حنايا غنكريو الدار. قلت له واخا، زعما قلت له ماشي مشكل، اليومين 3 ايام ماشي مشكل. مني جيت خالتي هنايا كان كلشي هداك الشيء اللي كيقول لي في التليفون كذوب، كلشي هداك الشيء اللي كان كيقول لي كذوب. صافي بدا هداك الشيء، واخا انا صافي سكت. بقيت كنقول له واش ما نقدروا نكريو الدار؟ قال لي لا، راه انا ما عنديش الاوراق ديال هنايا، راه انا خدام غير noir، وانا اصلا عطاوني نخرج بلجيكا، ما حدي ما عنديش nationalité ديال شي بلد اخر، راه ما نقدرش نخرج بلجيكا حيت ما قبلولوش الاوراق. اذا هو ما عندوش الوراق، حارق. كان هنايا ديال الاوراق ديال اسبانيا، كان خدام ديال بالاوراق ديال اسبانيا ولكن في ال noir، حيت الاوراق اسبانيا عاديين ما يخدموكش هنايا. الا كانوا Union. كيعطيو لك واحد ال contrat زعما باش تجيبي هذوك contrat pré-contrat، غتجيبيهم هذوك اللي بغاو هما، ماشي اللي بغيتي نتيا. ماشي مثلا يلقاوك. لا لا، انا سولت بنتي، سولت بنتي، سولت انا الوراق اللي عندي قبل ما ندفع الجنسيه، عندي Union européenne، انا عندي الاتحاد الاوروبي، من حقي في اي دولة اوروبية نخدم فيها. تخدمي فيها، ولكن كيقولوا لك زعما كيقولوا لك على حساب la commune، كيعطيو لك واحد الليستا ديال les pré-contrats اللي غتجيبي ليهم، بحال اللي مثلا غتمشي تخدمي في واحد المخبزه، فلاحه، ماشي غتخدمي في ال bureau. Non. فهمتي؟ بحال زعما هو البيرو، حنا ما عوالينش على البيرو في اوروبا، هو ما دارش هذا الشيء. لا، كيقول لك زعما كيبغيو يعذبوك، زعما سيري جيبي هكاك باش يبدلوا لك الوراق. صافي ملي جيت خالتي هنايا بدات المشاكل، يعني حملت الحماله ديالي الاولى. هذا الشيء ما كاريش هو الدار وحملتي، هذا الشيء ما كاريش هو الدار وحملتي. ما كاريش الدار وحملت. حملت، ومني حملت كان عندي les problèmes ديال في الحماله ديالي، وانا ما كنتش كنعرفها، انا زعما ما عرفتش les problèmes، وانا كانت عندي الولادة المبكره، يعني كيخرجوا لي الولاد من كرشي قبل الوقت. Prématuré. يمكن في شهر، يمكن في شهر، ايوا يمكن في شهر، يمكن في شهرين، يمكن 3 شهور، اي moment غيخرج. وما كنتش كنعرف، وكنت كنقول له راه خصني نمشي للطبيب، راه هكا هكا، زعما les problèmes ديال كنلقى حاشاكم الدم وهداك الشيء. صافي كنقول له راه خصني نمشي لهذا، كيقول لي لا ما خصك تمشي، غيقولوا لك مني غيقولوا لك فين كتسكني راه غنجيبوا المشاكل لاختي، واختي عندها بزاف ديال الناس هنايا ساكنين في الدار وما نقدرش نجيب ليه. قلت له اخويا، قلت له زعما انا قلت لك راه زعما في الاول سولتك واش زعما عندك هذاك الشيء ديال ولكن واخا سولتيه، اسمعي لي نقول لك واحد الكلمه، راه ماشي الخطا ديالو بوحدو، الخطا حتى ديالك نتيا. واخا سولتيه، au moins ملي مشيتي ولقيتيه ساكن عند اختو، هادو مسائل خصنا نديرو قبل الزواج، خصنا نتاسيراو واش هذاك السيد كاري الدار ولا لا. كان بالامكان ديالكم اللي ضربتي كاغيطك مثلا، ولا قبل ما تضربي الكاغيط تهبطي وقول له بغيت نشوف الدار فين غنعيش فيها. ملي شتيه بانه غير مخشي مع اختو ما غنحملش. لا بصح عندك الحق فادي، ما نحيدها لكش. حتى انت درتي الخطا، حيت هو يقدر يكذب عليك. صافي. وحمدي الله اللي بوراقيه، ما شتيش لو كان غيحارق وعوال عليك انت تقدي له الوراق. اخالتي دابا ماشي كاع هذاك الشيء، كاع ما عنديش المشكل كاع فيه نهائيا، زعما نبدا من الانسان مع الانسان من ال zéro، ما عنديش كاع المشكل فيه. شوفي كاملين ابنتي، سمحي لي نجلاء، نجلاء، كلنا ما عندناش المشكل، كلنا ما عندناش المشكل نبداو مع الراجل تحت ال zéro، ماشي غير من ال zéro، ولكن au moins تعرفي علاش داخله، ماشي تدخلي على خلاها وعلى الكذوب والتحرميات وتلقاي حاجة اخرى تما كتحسي براسك. هذاك الشيء. تما كتحسي براسك بحال مشموته. هاد الكلمة خالتي، هاد الكلمة اللي قلتي هذه هي اللي دخلت عليها، دخلت على الشماته وعلى على الكذوب وعلى كلشي هذاك الشيء اللي كان كيقول ماشي هو هذاك. خالتي دابا غير غنختصر لك، صافي ياك بديت تما، عشت مع اختو واحد شهرين، المهم بقاو كيتزادوا ليا المشاكل، انا رجعت هزيت الباليزي ورجعت اسبانيا مع ماما مع بلاتي عافاك، انا جاء نجاوب وحده مسكينه، نجاوب وحده، ولكن خالتي عاد قلتيها ما تسوليهش، وتا دابا كنقول لا ما تسوليهش، حيت غيكذب عليك، غيقول لك اللي بغى. علاش غنسول؟ واش حنا كنسولوا ولا كنتحققوا؟ راه الفرق ما بين تسولي، هو غيقول لك غير اللي بغى يقول لك. حتى دابا كنقول لها ما تسوليش، حيت ما عمرو غادي يقول لك الحقيقه، غيقول لك اللي باغا انت تسمعي. ها هي سولات وها هي طاحت في المشكل. يلا فينا هو دابا؟ شنو؟ صافي. صافي خليني نكمل لك. دابا انا عشت معاه، ياك، عشت معاه واحد شهرين صافي. المهم بدات كيزيد المشاكل ديال الحماله كيتزادوا وما نقدرش نمشي انايا للطبيب وهذاك الشيء. صافي مشيت رجعت لاسبانيا. ملي رجعت لاسبانيا جلست تما مع ماما، بحكم وصلت هذيك 3 شهور جالي واحد النزيف كبير. مشيت للسبيطار، شدوني قالوا لي راه عندك، قولي الوالدة ديالك راه محلولة totalement، راه غيخرج لك الدري، يعني ما عرفناش واش نقضوا لك الدري ولا لا، شي حاجة في كرشك. قلت له واخا ماشي مشكل. زعما جالسة كنتسنى قدر الله في السبيطار. جلست شهرين، نعست شهرين وانا في السبيطار، شهرين وانا في اسبانيا في السبيطار. خالتي في هذيك الشهرين وانا كن souffrir مع الاطباء، واي حاجة كيقولوها لي ماشي هي هذيك، يوميا كيقول الاخبار ماشي هي هذيك. هذيك الشهرين تصوري يا خالتي الا ما صونيتش عليه انايا في الصباح نقول ليه راه الطبيب شنو قال لي، ما يصونيش عليا يقول لي شنو. الا كان صون عليا شي مرة يقول لي راني مع اختي جالس، راني كنفطر بالفطيره، وراني هكا وراني هكا، وانا كن souffrir بوحدي في اسبانيا. والله يطول ليا في عمرهم الوالدين ديالي اللي كانوا كي souffrir و معايا في هذيك المرحله، وخواتاتي اللي كانوا كي souffrir و معايا، العائلة ديالي tout simplement، العائلة ديالي كانت تما. صح حنايا واخا حنايا هذيك المرحلة دزناها، صبرنا، سكتنا وهذاك الشيء وكلشي داز. ولدت بنتي الحمد لله، بنتي دابا راه عندها 6 سنين، وداروا لي العملية باش ما تخرج لي، زعما باش ما تخرج ليش قبل الوقت وهذاك الشيء. وداروا لي العمليه، صافي بقيت بعملية حتى ملي وصلت 9 شهور حيدوا لي العملية وهذاك الشيء. صافي وليت ديك الساعة ولدت. صافي خالتي مني دارت بنتي 6 شهور، ديك الساعة هو كان دافع nationalité espagnole وجا هزها، خرجات له هزها. صافي قلنا الحمد لله راه حنايا تحلينا واحد المشكل، يعني راه انسان غيمشي يخدم زعما légal وهذاك الشيء ويكري الدار وهذاك الشيء. صافي كرينا، مشى بقى كيقلب كلشي. المهم هو راه كيسهل لك الامور ولكن كلشي صعب هنايا، هنايا كلشي اصعب حاجة هنايا. بقى كيقلب على الدار، يقلب قلب، وقيلا دازت شي تقريبا 6 شهور هو كيقلب على الدار، حتى ملي لقينا واحد l'appartement صغيرة حالتها. المهم قلنا الحمد لله واخا غنمشي نسكن فيها، المهم tranquille مع راسي، ما كنشوف حد، ما يدخل عليا حد، ما ندخل على حد. بحكم انني مع لوستي كنت كنخدم خالتي، كنت كنخدم على لوستي وراجلها وجوج بناتها ولوسي اخر، كنت كندير لهم الغداء والعشاء والميريندا والفطور ونقي الدار، وزيدي عليها الهضرة وزيدي عليها. شكون اللي جابك انت للخارج؟ انا جاوبوا لي والديا. كتبان لي محرحره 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 مره ما لا خالتي، لا لا لا، انا خدمت بحالك خالتي، تشوفوني في ايامي خدمت بحالك في ال restaurant تقريبا 17 عام وعندي في ال restaurant، وكنت واحد البنت. ما دابا والله الا ما كتشوف فيا كتبكي، كتقول يا بنتي انت يا ماشي هي ديك اللي كنت ديال قبل. لو كان كنت عرفت، كتقول لي هذه ما ديالي الحبيبة ديالي، كتقول لي لو كان عرفت هكا الزواج هكا نقول لك خالتي والله لا فيا البكا. ما تبكيش اللي انا راضية عليك، ما تبكيش. بزاف بزاف خالتي، بزاف قلبي بزاف. لا حيت خليتي، شوفي شوفي، واحد ما مسولش على بنته، واحد انت في اسبانيا وما على بالوش بالعالم، واحد ما دار لك حتى شي حاجه. راه من الاول الزواج ديالك ما هواش، ما حماناش، راه من الاول العلاقة ديالكم ما حماناش. دابا خالتي دابا هاد الشيء صافي راه قولي مني لقى ديك l'appartement صغيرة صافي دخلت فيها وهداك الشيء، وبدا كيكذب عليا، كيقول لي راه la carte ديالي bancaire راه bloqua وها ليا، راه ما نقدرش نشري حتى حاجه، زعما ما نقدرش نتقدى وهداك الشيء. كنقول له راه زعما عندي البنت صغيره، راه كانت عندها غير 7 شهور هذيك الساعه. كيقول لي زعما راه خاصني شي حاجة زعما les fruits، حاجة عاديه، حاجة عاديه، ماشي زعما. كنتي تخلي بنتك عند الوالدة ديالك وتنوضي تحزمي وترزمي. لا بلاتي، غنقول لك شنو درت، غنقول لك شنو درت انايا. دابا نفهمك صافي. صافي، في ديك الايام تا خالتي دازوا عليا كحل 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 كحل، ما عمري نساهم في حياتي. كنت كنهز اخالتي، كنت كنجمع les centimes، les céntimos pequeños، كنمشي نشري بها باكية دانون فيها اربعه، وكنتشوه. ما عمري تشوهت في حياتي، 17 عام وانا عايشه في اسبانيا، كنت عايشه بحال الاميرة وكنخدم بدراعي وكانت عندي طوموبيلتي. قولي قولي، كلشي هذاك الشيء رجعني لل zéro. كلشي اللي كان عندي كيقول لي لا، راه عندك هنايا، ما راه la تخافيش. faute باش نقول لك بنتي، واخا بكيتي وعزيتي عليا، راه la faute ماشي ديالو. انا ما نقدرش نمشي لاسبانيا والبلجيك ولا من اسبانيا لبلجيكا ولا هولندا ونعود نحسب السنتيمات. رجعتي باللور. اه، رجعت باللور. رجعتي باللور، وانت اللي قبلتي تعيشي بحال هكايا. اه بصح، عندك الحق. انا الا كنت غنعيش بحال هكا، كنهز بنتي ونمشي لدارنا ونبدا من ال zéro في اسبانيا وراسي مرفوع. بصح عندك الحق في هذه. صافي، انا في هذيك الفترة صافي صبرت، صبرت، كنقول يا ربي كيفاش غندير ليها باش نوض على رجلي. كنقول بنتي كانت صغيره. صافي تسنيت، سولت هنايا، قلت زعما علاش كيدخلوا la crèche ولا ديال المدرسه، داكشي ديال زعما فابور بلا ما نخلص، حيت ما كانش عندي الامكانيات. قالوا لي راه عامين ونص. صافي خالتي، هذيك عامين، قولي من 7 شهور 8 شهور اللي كانت عند بنتي، تسنيت حتى ملي كان عندها عامين ونص دخلتها المدرسه، وقفت على رجلي يا خالتي. غير دخلتها المدرسه بديت الخدمة في نهار واحد. في نهار واحد كان nettoyer الديور، مشيت للديور. صافي بديت خالتي. دابا المشكل اللي عندي هو ان هذا الراجل ما زاد ليا حتى حاجة في حياتي، ما انت ريفيه؟ حتى حاجه. ما انت ريفيه؟ انا ريفيه واه. حتى هو ريفي؟ حتى هو ريفي. ما زاد لك حتى حاجة في حياتك؟ حتى حاجة خالتي في حياتي، حتى حاجه، حتى حاجه. ولو كان دابا كنقول مثلا ملي كيكونوا عندي المشاكل، كنخمم من الاول قبل ما نهضر على هذاك المشكل، كنقول ربما نخمم شي حاجة دارها ليا زوينة باش نغطي له هذاك المشكل مثلا، باش نغطي له. كنلقى حتى حاجة خالتي. تصوري كانت عندي الطوموبيل، وليت بلا طوموبيل. 3 سنين وانا كنضربها في الطوبيسات، كيمشيو عليا الطوبيسات، وكنضرب من الخدمة حتى للدار، من ال pueblo لل pueblo. بلاتي انا جلا هذيك اللي كتقول يا خالتي درت واحد الذنب غنمشي للحبس، وسيري نشدوك، راه سيري دوزي ال vacances، سيري دوزي ال vacances. درتي الذنب سيري للحبس. خالتي درت الذنب غنمشي للحبس، وسيري للحبس، وانت اللي درتيها بيدك في سنانك. صافي خالتي، قلت لك دابا كنشوف هو انه صافي مني خدمت ما عجبوش الحال. هو ما عجبوش الحال مني خدمت، صافي ولا عندي واحد ال salaire ديالي، وقفت على رجليا. وانتي شغلك دابا، غير سؤال، انت شغلك يعجبو الحال ولا لا؟ لا، انا ماشي شغلي، ماشي شغلي يعجبو الحال، ينطح راسو مع الحيط. برافو عليك. حتى الا بغى ينطح راسو حتى انا ما عنديش مشكل كاع في هذاك الشيء، ينطح راسو، انا قلتها له في الوجه. برافو عليك. ها انت وليتي كتقواي نجلاء، ها انت وليتي كتقواي وكتخرجي عيني. شوفي يا خالتي، راه انا قويه، راه انا من الانسانات اللي ما كيطيحوش الارض. قبل ما يطيح الارض كان وقف هذيك الوقفة ديال ولكن داك الصبر اللي صبرتي، واحد الصبر وزدتي في الصبر ديالك، عليها دابا تقويتي. صافي. صافي، دابا داك الصبر اللي صبرت معاه، صافي يا خالتي، ولا ليا، صافي ولا ليا بحال اللي كنشوف شي حاجة كحله. برافو عليك. ولا ليا صافي، ما بقيتش كنحملو، ما بقيتش خالتي. تصوري كل عام دابا كنخدموا لي حنايا كنخدموا العام كامل، كنهزوا هذاك الشهر ديال vacances باش زعما نديرو، باش نديسكانساو، باش نديرو واحد ال pause، باش نقصوا le stress ديال العام. تصوري يا خالتي، كل ما وصل les vacances كيجبد شي مشكل باش يمشي هو عند دارهم في المغرب، وانا كنبقى في اسبانيا، ولا كنمشي لهنا حتى حنايا في المغرب، كل واحد كيشدها في جهه. يعني ما عايشه معاه لا في بلجيكا لا في المغرب؟ لا والو خالتي، حتى حاجه، حتى حاجه. انا راه دابا طلعت معاه بسميتي وبال compte ديالي وهو كيعرفو. سمعي سمعي سمعي. انا ماشي شغلي دابا. سمعي، هذا الموضوع دويت فيه البارح في ديك الندوة الصحفيه. الشي ملي كتكوني دقيتي وكليتي العصا، ما كيبقى يهمك حتى شي واحد باش تهضري. شكون اللي وصل الدريات لهذه المرحلة؟ كتكوني مضروره ومكويه وعشتي واحد المعيشة ما كيبقاش يهمك حتى شي واحد. اللي بغى يسمع، اللي بغى يعرف، كتقولي نهضر، واللي بغى يعجبو الحال، اللي ما بغاش يعجبو الحال بلاش. Exactement خالتي، انا دابا وصلت لهذيك المرحله، انا وصلت لهذيك المرحله، حيت دابا علاش بكيت خالتي اليوم؟ حسيت بالحقره، حسيت بالحقره. دابا تقولي راه ملي كيمشي عند دارهم خالتي ما كيهزش التليفون يسول على بنتو كي دايره. ولكن كل مرة في اخبارك، نقول لك في اخبارك، راه من نهار اللي كنتي حامله ما كانش كيسول عليها. الشيء اللي معصبني في هادشي كله بحال مازال كتشوكاي منه، وانا تشوكيت منه نهار اللي كنتي حامله وقريبه طيح لك البنت وما سولش فيها. شنو كتسناي منه؟ دابا كتقولي اللي صدمني واللي صدمني، انت راه مصدومة من النهار الاول ملي تزوجتي وهو صادمك. راه جاية لك الصدمة الكبيرة خالتي، جايه لك. راه دابا غندوز لك 3 سنين الاخرانية اللي خدمت فيه. انا راه خدمت دابا هادي 3 سنين خدمت فيه، وقفت على رجلي صافي. قولي بحال اللي هو كيحس بحال اللي محقور. لقاني درت الطوموبيل ديالي صغيره، لقاني كان لبس الحوايج زوينين، كتقاد بنتي، كتخرج دايما ملبوسه مزيان، مقاده وداك الشيء وكل شيء. لابسه ماشي ملبوسه، انت ثاني لابسه ماشي ملبوسه، بنتك لابسه ماشي لابسه خالتي، لابسه. كملي. وقلت لك دابا خالتي، دابا ملي مشينا هاد العام، دابا هادي شي 2 سيمانات، مشينا لل vacances، يعني كي مشينا قلنا غنمشيو لاسبانيا، غندير الاوراق، غندير شي اوراق عندي في اسبانيا. ومنين غنساليو الاوراق زعما قلت له انا راه قلتها له من الاول، قلت له اودي انا هاد العام راه ما غاديش نمشي للمغرب، حيت بحكم كيكون تما الصهد بزاف، ما كنديسفروتاش مع بنتي بزاف حيت كيكون الصهد بزاف. قلت له ودي انا غنجلس غير في اسبانيا، انت يا سير دوز هذيك 2 سيمانات في المغرب ورجع وندير واحد السيمانة في شي قنت اخر. صافي، قال لي هذاك الجواب ديال فين بغيتي تمشي، شمن بلاصه؟ قلت له اي بلاصه، اي، ما عنديش المشكل زعما، ماشي lujo، ما غاديش نمشي lujo. Lujo الدريات، lujo بالصبليونيه هي الليكس. كملي. هكاك وصافي مشى خالتي. مني مشى قطع التليفون، قطع التليفون، ما زادش صونا، ما زادش عرفت عليه، ما زادش قال لي فوقاش غيجي ولا غنمشيو لشي موضع ولا شي حاجه. حتى انا جلست صافي، ما صونيتش عليه، ما صونيت على حتى شي واحد. ارانا صافي ساليت كلشي اللي كان عندي، دوزت واحد 2 سيمانات مع والديا وخواتاتي، صافي قلت غنرجع لبلجيكا. حبيبه اختصري كلشي، كيقول لك اختصري عافاك. واخا، دابا انا قبل ما نمشي خالتي عطاني الساروت ديال الدار ديالي فين كنسكن في بلجيكا، عطى البنت اختو اللي هنايا، عطى ليها الساروت. قال لي حكا راه عندهم الدوش مهرس، راه غتبقى تجي تدوش هنايا. قلت له اودي قبل ما تعطيها الساروت خصك تشاورني انا، حيت داري هادي داري. قلت له اودي راه عندي الحوايج ديالي خصوصيين هنايا، ما خصكش تعطيها السوارت. صافي دابزنا في فرنسا في هذا الشيء، كنا في الطريق دابزنا عليه. صافي مني قلت انا صافي ساليت الشغل ديالي خالتي في اسبانيا وداك الشيء، قلت غنرجع لبلجيكا. رجعت لبلجيكا، وصلت نهار الثلاث، هاد الثلاث هادي اللي فاتت، وصلت بالليل. وسبحان الله كان عندي واحد الساروت نسيتو في بسطامي ديال الباب. قلت راه ملي كان لقيتو صافي قلت غنمشي لداري هي هذيك. اخالتي مني جيت فتحت الباب، صافي جات لي الخلعه، تخلعت. مني دخلت سبحان الله تخلعت وما لقيت ما ندير. عيطت عليه، قلت له، بقيت كنعاير، عيطت عليه بقيت كنعاير، قلت له هذه هي اللي غتجي تدوش وصافي. قلت شوف كيف ردات لي الدار بحال ديسكوتيك. اخالتي ما عرفتش شحال من واحد كان هنايا في هاد الدار، ما عرفتش، حيت شربات لي جوج باكيات ديال كوكا ديال اللي فيهم 15 15، وحده ديال فانتا فيها 15. كنت خليت، والله خالتي كنت خليت. انت قبل ما تسافري كتحسبي كوكاوات وفانطاوات؟ لا لا، والله الا باكيات، هذوك الباكيات لقيتهم في oferta ملي كانوا داروا والله. هذوك راه خلطات بيهم الويسكي واقيلا. والله الا خلطات بيهم، والله الا خلطات، والله خالتي. وصورت شحال، صورت لخواتاتي، صورت لهم اكثر من 10 ديال الويسكي، 10 ديال القرعة ديال الويسكي، اكثر من 10، اقسم بالله العلي العظيم، والله ما كنزيد ليها حتى طريف. وصافي وعيطت عليه، قال لي. كيفاش الويسكي؟ قلت له اه، قلت له الكاميرا، شوف، قلت له شوف دارك، شوف شوف الدار اللي عطيتي ليها السوارت، شوف الدار، شوف كي دايره. صافي قطعت التليفون وانا نعيط لبنت خو، عيطت لبنت اختو، قلت لها شوفي يا هذيك امها، عيطت لامها، عيطت ليها هي، قلت لها تجيو دابا تشوفي الدار اللي خلات بنتك هنايا، نجيب لكم البوليس. عيط ليهم البوليس. انت اللي عيطتي البوليس؟ قال اه، عيط ليهم البوليس. البوليس راه عندهم الشراب عادي، راه ما غيديروا لها والو. لا، محيت الدار ديال ماشي الدار ماشي ديالها، ماشي على الشراب. كيفاش الدار ماشي ديالها؟ كيفاش الدار ماشي ديالها؟ محيت هي قالت غير غتجي تدوش، ما قالت غتجي تشرب، ما دير ليا الدار ديسكوتيك. ولكن راه خالها اللي عطيها السوارت، ما غيديروا لها البوليس والو. دابا هي من قوة الصدمة من عيط ليها البوليس وقفوا عليها وهي كانت في الباب، قلت لها شوفي، قلت لها هذيك العتبة ديال الدار ما غاديش تدخلي ليها. ولكن بلاتي بلاتي، عافاك، غنقول لك واحد الكلمه، واش كتظني نتيا البوليس خالها عطيها الساروت غتعيط لهم تقولوا لها خالها عطاها غير الدوش وهي كتشرب ليا في الدار؟ راه ما غيدير لها والو القانون. لا، القانون ما دارش ليها والو، ولكن قال لي راه ال problème خصك تحلية مع راجلك ماشي مع وراه انا عليه باينة باينه. قالت لي على شنو قالت لهم البوليس؟ قالت لهم البوليس قالت لهم راه ما عرفتش غترجع دابا، راه كنت غنقي الدار وغنخليها منقيه زعما. وما يديروا لها والو، واخا تخلي الدار موسخه غتقول لهم الدار ديال ال oncle ديالي، عطيني سوارت ندير اللي بغيت في الدار، ما يقولوا لها والو البوليس. المهم قالوا لي هما قالوا لي زعما تقدري تصوري، ما تقدري زعما تخليه عندك، ملي تحلي المشكل مع راجلك زعما تقدري ديري زعما la denuncia. دابا انت صابره 3 سنين ولا 6 سنين مع الراجل معذبك، جايبه البوليس عاود لي تجيبيهم ليه، هو جايباهم البنت اختو شربات الشراب في دارك. اه بصح. فهماني الريفيه؟ ووينخ دابا انت فعوض لي تجيبي البوليس راجلك معذبك 6 سنين، جايباهم البنت اختو. ودابا قريب 7 سنين وانا واحد العذاب خالتي، وقررت دابا بحكم انني قررت هذا العام، راه باقي هو باقي ما جا من المغرب، راه ماجي هاد السيمانه. دابا هاد التعيطه البوليس اللي عيطتي، دابا التعيطه البوليس اللي جبتي البنت اختو، باقي هو ما جاش من المغرب؟ لا، باقي ما جاش من المغرب. دابا انت بحال خلعتيهم، دهشرتيهم، بديتي له بنت اختو. دابا المشكل كتقول لي امها بدات كتغوت، كتقول لي شوفي غير في وجهي، الا بغيتي ديري شي faveur شوفي ليا غير في وجهي. قلت لها بحال الوجه اللي شفتو فيا ملي كنتي كتخرج فيا وجه الخنزير يا وجه هادي، كانوا كيعيطوا عليا وجه الخنزير خالتي. علاش كيعيطوا لك وجه الخنزير؟ كي داير وجهك انتيا؟ شوفي خالتي، والله خالتي ما زعما ما نتفضلش عليك، والله خالتي حتى ملي كنتمشى معاه في الزنقة كيقولوا لي واش بتشوا لي، بحال كنحس بحال كيحشيو ليا في الهضره. ولكن غير السؤال بنتي، السؤال دابا انت خليتي راجلك اللي محنك ومعذبك، ما قديتيش عليه، ضغطي عند بنت اختو. انا بنت اختو ماشي دابا ماشي درت عندها، انا ما عنديش حتى مشكل تشرب ولا دير اللي عجبها، ولكن ماشي في داري، ماشي غادي. ولكن راه سمحي لي بنتي عافاك، راه كنتي تدوري فيه هو ماشي هي. راه دابا هو راه عطيت له الطرح ديالو في التليفون، عطيت له الطرح ديالو، قطع التليفون، والله قطع التليفون صافي، حتى هو جات له الصدمه، قال لي الويسكي، وبديت كنوري له في القراعي، وبدا كيقول لي كيشوف هذاك الشيء كيقول ما ربما ماشي دارنا ولا ماشي الدار فين كنسكنوا ولا شي حاجه، تصدم، جات له الصدمه. ودابا المشكلة خالتي، دابا انايا دابا انا ملي كنهضر معاه هو كيقول لك راه انا هذاك الشيء راه كنديرو زعما راه انا ما كيصحابليش، وهذاك الشيء كنقول له راه نتايا كان خصك تسولنا قبل ما تعطي ليها الساروت، تسولني على المراة واش نقدر نعطي ليها الساروت، راه غتجي راه عندي هنايا الضروريات ديالي، عندي هنايا في هاد الدار، عندي الضروري الخصوصيات ديالي عندي هنايا في هاد الدار، ما عندوش الحق يهز الساروت بلا ما يقولها تشاور معايا. وراه رجعتي نفس لشي واحد اخر. رجعتي نفس الهضرة ديالي، ما عندوش. سمعي، في الاول ما يعطيش الساروت لبنت اختو. اما باش انت داك تعيطه د البوليس ديالها ما عندهم ما يديروا ليها، تقول لهم l'oncle ديالي عطاني الساروت، دخلت عشت الحياه. اما تقولي انت البوليس الو راه عطيناها السوارت غير باش تدوش وهي كتشرب لنا الشراب في الدار، ما عندهم ما يديروا لها البوليس. هذاك الشيء اللي كاين، قالوا هما قالوا زعما راه هو اللي عطى ليها الساروت، يعني تفاهمي مع راجلك. قال لي عندك الحق. هذه راه باينه، انا باين القانون بنتي، القانون باين، ما عندهم ما يديروا لك. قال لي هذه دارك، من حقك زعما ما تبغيش حد يدخل عندك هنايا وهذاك الشيء. دابا شنو المشكل اللي عندك دابا انت دابا حاليا؟ خالتي دابا عندي واحد المشكل، انا بغيت نفضي هذا الشيء، ياك بغيت نفضي هاد الحريره، صافي طلع ليا في راسي. هو ما عشت مع اخالتي، ما عشت مع الرومانسيه، ما عشت مع الحب، ما عشت مع les gestes زوينين، ما عشت مع في الاماكن زوينين، ما عشت معاه في السفريه، ما عشت معاه في الحماله ديالي، ما عشت معاه حتى حاجة زوينة كتفكرني به. ولكن كنتي ديري، سمحي لي يا بنتي، كنتي ديري ردود الفعل مع هاد la personne ماشي مع طاسيلته. هذيك دريه صغيرة خلى ليها السوارت باش تدوش، بدات كتشرب الشراب تما مع الاصدقاء ديالها، ما عرفتكش واش جايه، حصلتيها. انا بلاصتك ما غنقعدش نتسنى تا بنت اختو تخطا، نخلص معاه هو الا عندي شي مشكل معاه هو. ما كنخلصش معاه حيت هو زعما دارها هذه. لا لا، كنقول زعما انا هو هذه راه faute، هي راه عارفاني ما غاديش نجي دابا، المهم جيت على غفله، هي عارفاني ودارت اللي عجبها، بغات نقي الدار، ياكي. انا مثلا انا المشكل اللي عندي هو دابا معاه هو، ماشي مع عائلته. عائلته انا ما كنهضرش معاهم حتى نهائيا حتى. نقول لك واحد الكلمة بنتي، من النهار الاول السيد ما باغيكش وانت ما مرتاحاش معاه، ما عطيك لا حنان، ما كاين بيناتكم لا زواج لا والو، بان ليا داكشي بيناتكم والو. بنتي انا من شوفي قالت لك وحده كنا هكاك، لا الكبيده ديالي، على الاقل راجلك ملي خداك راه بغاك وخرجك وخاف عليك وغار عليك، دار شي حوايج حتى لا جاو les problèmes حنا مستعدين. ولكن الراجل من النهار الاول ما يسول فيك، ما يخرج معاك، كي طاح لك بنادم كيبقى ما على بالوش بيك، كي مشيتي كي جيتي ال vacances ندوز محرحره، العلاقة ديالهم من الاول محرحره. Exactement. دابا خالتي دابا بغيت غير دابا غير باش تعطيني شي جواب يزيد ليا القوه. انا اصلا قويه، انا ماشي من هذاك النوع اللي غيطيح، انا ماشي من هذاك النوع اللي غيطيح، حيت انا بدراعي، انا كنخدم، انا كان بدراعي. انا اخالتي ملي وقفت على رجليا مشيت حطيت بنتي في المدرسه، وليت كنخدم جوج خدامين في نهار واحد. كنخدم في الصباح، كنجي ندير الغدا لبنتي، ندوش ليها ونحط ليها ونعسها، وكنمشي نخدم في واحد الكراج في nettoyage. برافو عليك. في ال restaurant في nettoyage. برافو. اي واحد كيعيط ليا خالتي واقفة مع رجلي على رجلي، وكنت كندخل حتى 3000 3500 الاورو. برافو عليك بنتي، برافو عليك بنتي. انا يعني غنجيبها كان والله العلي العظيم، زعما انا ماشي من هذاك النوع اللي كيطيح في الارض، زعما غنتسنى المشاكل غيطيحوني ولا لا. انا لا. شوفي، هي ردة الفعل، سمحي لي، هي ال réaction ديالك، ردة الفعل جات معطلة بزاف، ولكن الحمد لله انا شفتك لا مزيان. شوفي شي مرة مزيان نعطيو فرص لواحد السيد باش نهار اللي نوضو ناخذوا القرار نعرفوا شنو كندير. بصح. انا مأكده دابا حيت صبرتي وصبرتي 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 وصبرتي، صافي ما بقيتيش قاده. انا مأكده دابا الا خديتي la décision finale، الا خديتي القرار ما غاديش تندمي، لانك غتكوني عييتي. لا لا، ما غاديش نندم. عطيتيه فرصة وجوج وثلاثه. انا علاش كنقول لكم عطيو الفرص للرجال؟ علاش؟ كاين شي واحد كتعطيه فرصة ويبين لك هذا. عييتي عييتي. عييت اخالتي، عييت عييت عييت. كيدير شي دابا مشكلة خالتي، حتى كيوصل عند عائلتي كيدير واحد les gestes باش يضحكهم عليا. وانت ضحكه؟ وانت ضحكه؟ انا اختي ماشي، انا خالتي والله ماشي ضحكه. انت لالة العيالات بنتي، انت لالة العيالات بنتي، كتخدمي جوج خدمات ما شاء الله، الله يحجبك. الله خالتي والله لا، العائلة ديالي كيقولوا لي لو كان غير شي وحده ما حادكاش، وحده ما كتعرفش، وحده كنقولوا لي عليها معليش صبري ولا جلسي ولا حتى شي حاجه. كتقول لي ماما، كتقول لي ويلي يا ويلي يا ويلي يا ويلي، كاع هذاك الشيء اللي كنت كنختار من قبل ديت الاكفاس في العالم، ماشي اكفاس من رجال. والحمد، شوفي، الحمد لله طيرتي ديك البنية. هذيك هي راس مالك. بنتي الحبيبة ديالي. هذيك هي راس الحبيبة مالك. ديالي هذيك. هذيك هي راس مالك. هذه الحبيبة وقفتي على ديالي، هذه راه رجليك. كملي انا نجلاء. راه غادي راه غنطير عليا العالم اخالتي، راه ما عرفتي شنو داز عليا، ما عرفتيش، راه شهرين اخالتي، شهرين. صبرتي بزاف، هذا هو الثمن ديال الصبر بزاف بنتي والله. ماشي صبرت بزاف، راه صافي، ماشي حتى الصبر هذا، راه شي حاجة راه درتها ماشي normal هادشي، راه حتى الصبر صبر، راه حتى واخا ديري عين الميكا، واخا اللي ديري كيما درتي، راه حتى مني مرضت في هاد اليومين، مرضت صافي، ماشي مرض زعما صافي، هذاك الشيء مخليه في عقلي، وهذاك الشيء صافي كان كنقول غير فوقاش يجي باش نسالي معاه صافي، ما بقيتش كنحملو حتى حاجة منه، حتى ما بغيت حتى حاجة منه، غير يبعد ليا يعطيني ابتسامة ويخليني tranquille. أنا نجلاء. بغيت نجلاء، وصلتي لواحد الحالة كيعلم بك غير سيدي ربي اللي خلقك، والحمد لله. كنتي بزاف عييتي ملي كنكونوا عطينا بزاف في العلاقة وديك العلاقة مرضاتنا ودمراتنا، vaut mieux نحبسوا داك المرض. راه دابا غير راني عاودت لك غير بواحد الاختصار، لو كان نجي نعاود لك في النهار الاول، النهار اللي مشيت عروسه عندهم في الدار المغرب، نضت مع 10 وبدات كتهضر عليا مو، كتقول لي مو كتقول لي راه هي كيعجب ليها تنعس، وبداو كيهضروا عليا في الواتساب بيناتهم كيهضروا عليا هذيك واش باقي كيعجب ليها كتنعس، ويلا عروسه خالتي. النهار الاول ديال العرس صافي بان العربون كان عندي. شوفي انت لالة العيالات، نجلاء بنتي، نجلاء بنتي، انت لالة العيالات. خالتي. ضحكوا عليك، كنتي نيه درويشه بنت عائله، صبرتي وعييتي. ملي شتي راسك هاد العلاقة غتحمقك وغتمرضك وتقدر تصيفطك للسبيطار، ما بقى فين تزيدي. المشكلة خالتي فيا النية بزاف، وعلى هذاك الشيء كل واحد كيبينوا لي ربي، كل واحد انت باينة فيك نيه. سمعي بنتي، سمعي، باينة فيك درويشه ونيه وما فيك حتى حراميات وعندك عنيشان، وربي غادي يعوضك خير. وعقلي وانا كنقولها لك، ضحكوا عليك، عذبوك، قهرك، تنمر عليك، كرفسك، حاولي ما امكن. الحق الله ياخذ فيه الحق يا ربي، ان شاء الله لا يوصلوا لعندي يا ربي، الحبيب ديالي يهزوا عليا، يكون يمشي شي يا ربي يعطينا شي بومبا، يعطينا شي كسيده ان شاء الله، يطيروا عليا يا ربي. تقهرتي بزاف، تقهرتي بزاف. تقهرت اخالتي، ماشي غير شويه، كنسكت دائما فيا الضحكة في وجهي، دائما كنضحك، دائما كندير الاجواء زوينه، دائما راني فرحانة دائما، واخا فيا في قلبي شي حاجة كنجمع في قلبي. والله نجلاء، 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 والله اللي عمرو ما يطفروا شتي هاد البكا اللي بكاك وهاد الحقره اللي حقرك وهاد العذاب اللي مدوزه دابا، والله بنتي ما يطفروا. عقلي وانا كنقولها لك. قال لك يمهل ولا يهمل. شي الدموع اللي كتنزلي، شي الدموع اللي كتنزلي، والله لا طفروا بنتي، والله لا طفروا. ما عمرو دار ليا قيمه، ما عمرو شاف شي واحد كيهضر عليا يقول له مثلا يوقفوا عند حدو. دخلني في الدار فيها جوج درجال كنلقاهم عريانين، كنفيق في الصباح كنلقاهم عريانين، واحد في الدوش، كنمشي حاشاك خالتي كنمشي نقي الطواليطات موراهم. انا عروسه يلا عندي يومين في العرس، يلا عندي يومين في العرس، حيت يلا درت العرس بحال اليوم، قولي يومين ولا 3 ايام مور العرس جيت هنايا وبديت خدامه عليهم، ندير لهم الخبز، ندير لهم الغداء، ندير لهم هادي. شوفي، شوفي. وكي يا ربي يكون. انت مرا درويشه ونيه ومرا طيبة، وربي غيعوضك خير، والمرضي اللي يديرك في محاله. باينة فيك بنت عائلة وما فيكش حتى حراميات. السيد من النهار الاول ما تلاقاش معاك على الخير، تلاقى معاك على الغدر من النهار الاول. بزاف اخالتي بزاف. ماما دابا مسكينه راه مريضه، واخا هكاك راه كبيرة، راه عندها 73 عام، واخا هكاك كتشوفني في الصباح كتقول لي يا بنتي انت ماشي ديال هذاك يا بنتي، كتقول لي ندمت نهار اللي قلت لك تزوجي. كتقول ماما مسكينه كتحس. دابا علاش كتبكي هاد البكا كامل وانا تباني ليا وليتي قوية؟ انا قوية خالتي، انا قويه، غير بغيت نخوي صافي عييت. ماشي عيبه بنتي تخوي، ماشي عيبه بنتي. كنا كنخوي وكنا كنعمرو وكنا كنوصلوا لواحد الدرجة اللي ما كنقدروش نزيدو، راه حنا ها بشر بنتي. خالتي عييت واحد العيا. قولي استغفر الله انا العظيم. دابا قولي استغفر الله العظيم يا نجلاء. استغفر الله، استغفر الله يا ربي. ملي كي شوفي، ملي كنطيحوا في شي رعواني وفي شي شماته، والله ما نبكي. انا عارفه علاش بكيتي. بكيتي على دوك العوام اللي دوزتي، كتقولي علاش كنت صابره، علاش كنت كنصبر. بصح. كتبكي علاش كنت كنصبر على الحقره، علاش كنت كنصبر على التنمر، علاش كنت كنصبر ملي كانوا كيضحكوا عليا. شتي دابا في هذه اللحظة ما كرهتيش تجاوبيهم كاملين وتردي على راسك. صافي يا خالتي، دابا وليت بحالي دابا كنقول يا ربي، يا ربي تسمح لي لو كان ماشي المخزن ولا يكون ماشي نضيع حياتي ونضيع حياة بنتي، والله نهز عليهم الموس، نذبح ليهم كاملين. والله حتى خالتي لا صافي، والله يا صافي، ولا بحالي قولي بحالي كان انا فين كنت ساكنة خالتي، اقسم بالله فين كنت نجلاء. ساكنة في إسبانيا. نجلاء. آه خالتي. انت مرا درويشه و très honnête. شكون اللي وصلك لهاد المرحله؟ ما كرهتيش الموس وتخشي حيت ما كنتيش كتجاوبي على راسك؟ ما كرهتيش دابا تقول لهم ها انا؟ ها انا. ما كنتش. دابا انا خالتي دابا بحال قولي بحال فيا النية بزاف، تقولي لي الهضرة ما غاديش تطلع معايا ديك الساعه، كتطلع معايا حتى يدوز واحد اليومين 3 ايام، كنقول فلانه قالت لي هاك الهضره، واقيلا كانت كتحشي ليا في الهضره، شوفي، شوفي. وكنلقى داكشي ضبط خالتي. كنكونوا عليه فيلم. نجلاء، كنكونوا دراوش ونيه، والقباحه ديال الناس اللي كيعاملونا بها كتبدلنا وكتغيرنا، وملي كنتغيروا كتورينا. وملي كنتغيروا كيقولوا مال هادي ولات قبيحه. لا الكبيده ديالي، سكت لك وسكت لك وسكت لك وسكت لك، جا الوقت فين ما نسكتش لك، جا الوقت دابا فين نرد على راسي. صافي، دابا تصوري يا خالتي، ما هو présente في l'école ديال بنتي، ما هو مسؤول على الدار، تقولي زعما راه من هذوك الرجال المقومين، ما هو راجل رومانسي و detallista وهذاك الشيء. ولكن راه هو من الاول، راه من الاول ما detallista، ما كيتعامل. صح، هادشي من الاول. ما كيت préoccupa، ما مسوق ليك. علاقة toxique، علاقة venenosa، هربي الاتساع باقل الخسائر. بصح. الله دابا يسهل أنا عليك خالتي الغزالة بغيت غير ديالي. بغيت غير نسولك اخالتي، دابا انايا مني يعني دابا انا طوميت واحد décision في الاخر، قلت غير غيجي راه عندي للدار ما يدخلش، راه انا ما بغيتش يدخل عندي للدار، بغا حوايجو يهزهم، صافي هادشي غيتسالى. انا ما بغيتش حيت صافي صبرت، سمحوا لي. لا هانيه الحبيبة ديالي، خذي راحتك. عييت اخالتي، عييت بقوة ما عييت، صافي وليت باردة، وليت حتى الاعصاب كناخذهم بواحد البرود، وليت صافي. ماشي ما بقاش عندك الجهد، ما بقاش عندك الجهد، ما بقاش الصبر، ما بقى فين تزيدي. Exact. ما بقى فين تزيدي، وصلتي للاخر. قلت اليوم لا والله كنت كنتسناك خالتي، غير طلعي، كنقول لك طلعينا خالتي، طلعينا خالتي، طلعي، راه كتبتها لك اكثر من 100,000 مرة، راه كتبتها لك، كنقول لك خالتي طلعيني، خالتي طلعيني، باش نهضر، باش صافي نخوي صافي ما على باليش. هو دابا راه كيشوف ال compte ديالي وربما يكون كيتفرج فيا هي ولا هما كاملين. ما شوفي على نقول لك، شوفي باليش. نقول لك، شوفي نقول لك، انا نصيحة اللي غادي نقولها لك قبل ما tomber la décision finale، قبل ما تاخذي القرار النهائي، ملي يجي غتقعدي انت وياه. شوف الشريف، قهرتيني حبيا، كل واحد ياخذ le chemin، الطريق ديالو، يا ترجل معايا، الا ما قادش ترجل معايا باش تربي بنتك نربيو هاد البنية كذلك. الا ما بغيتيش الشريف ترجل، كل واحد يشد طريقه، بلا ما تمحني، بلا ما تعذبني، بلا ما تصيفطني للسبيطار. شي حوايج كنتي كديرهم ليا كنتقبلهم، دابا راه ما نتقبلهمش. واخا خالتي. هادي هي الهضرة، هادي هي الهضرة نجلاء. القهره، الحقره، التنمر، يا ترجل ربيو هاد الكبده هادي، يا خوي عليا الطريق باقل الخسائر. واخا. الله يسهل عليك الغزالة ديالي. الله يرحم لك الوالدين، بارك الله الله يسهل فيك. عليك شكراً. الغزالة ديالي. سمحوا لي، سمحوا لي. بالعكس بنتي. شكرا. بالعكس. بارك الله فيكم، شكرا، الله يرحم والديك. الله يسهل عليك الغزالة ديالي. امين يا ربي، امين. يلا الحبيبة ديالي. سلام. الدريات، يرحم لكم الوالدين، ملي كتكون شي وحده، انا حسيت بهاد السيدة من اطيب خلق الله وعطات في العلاقة بزاف. هبطيها خالتي، هبطي، حشومه. راه كيكون شي مرة شي واحد طالع، قالت لك انا طالعه بال compte ديالي، اللي بغى يسمعني، اللي بغى يقعد، انا عامره. راه تا انا بقات فيا، راه تا انا طولات، ولكن هاد السيدة كانت محتاجه انا، هاد السيدة محتاجه انا. تحية لسفير السياحه، الله يكبر بك. هاد السيدة محتاجه انا، ما قدرتش نهبطها، كانت محتاجه شي دفعه، حنا خصنا ندفعوها. الراجل ما كاينش، كاينه غير هي وبنتها صغيره، باغا تاخذ القرار ديال الطلاق، خصنا نوقفوا حنا معاها، نهزوها. بالعكس، يجي الراجل، شوف ولد الناس، انا عييت، باغي نكملوا تبارك الله باش نربيو هاد البنيته. انا يا عييت، انا يا تهديت، انا ما بقيتش قاده، انا هاد الصبر هذا غيصيفطني للسبيطار. باغي نربيو هاد البنيه، التنازل يكون منك ومني. الا كنتي غدوز غير بحال هكا، يا غنبقاو غير بحال هكا، والله ما نتفارقوا. بالتي هي احسن، قال لك ادفع بالتي هي احسن. السلام عليكم.